بسم الله. إذا نكملوا على داك لو بوتي كور اللي دايرين او لو كور اكزرسيس. دونك نكملوه. شفنا في لا فيديو اللي قبل من هادي شنو شفنا التعريف او لا ديفينيسيون شنو هي اون سو سويت. شفنا شنو هي اون سو سويت وشفنا ان اكزامبل دو سو سويت وشفنا علاش حنا كاع درنا داك البتي باراغراف. علاش باش نشوفوا بلي ودي واحد لا سويت سينوس ان ما عندهاش اون ليميت. دونك وبالتالي ديمونطرينا على هذا الف هذا. دابا غنكملوا نحاولوا نكملوا شويه في داك البتي باراغراف ديال لي سويت. غنحاولوا نهضروا في هذا الفيديو هذه شويه على les valeurs d'adhérence d'une suite. Donc les valeurs d'adhérence, les valeurs d'adhérence d'une suite. Alors, donc نشوفوا la définition واحد. Donc هنا شنو درت une définition الاولى و définition 2. هنا la définition 2 راه هي la définition الاولى غير définition 2 درناها بشويه بلي كونتيفيكاتور. كما كتلاحظوا هنا كاينين لي كونتيفيكاتور il existe وكاين الرموز وكاين هذا. لا ديفينيسيون الاولى الي بروت معناتها يعني فيها غير الهضره مفهومه. اذا نشوفوا لا ديفينيسيون 1 شنو كتقول. دونك سوا une suite réelle on dit que L dans R est une valeur d'adhérence de la suite UN si et seulement si il existe une sous-suite UN qui tend vers L quand n tend vers plus l'infini. اذا مفهومه هذه القضيه هذه مفهومه. دونك سوا ان اون سويت ريال يعني لتكن ان متتاليه اعداد حقيقيه. نقول ان ال est une valeur d'adhérence. دونك لا فالور d'adhérence ما كايناش في البروغرام ديال البكالوريا لان دونك لا ديفينيسيون كنعطي دابا راه سي اون ديفينيسيون دو نيفو يونيفرسيتي. راه هنا البكالوريا هنايا يعني ما كايناش يعني داكشي اللي درنا في الحصه اللي فاتت واخا يعني سي كيلكو شوز اللي كاين بالنسبه للبروغرام ديال السيونس مات. هضرنا على ملي هضرنا على هذا على لا سو سويت. اما لي فالور داديرونس فما كاينينش في البروغرام ديال البكالوريا واخا سيونس مات مي كاينين في البروغرام ديال البريمير اني ديال دونك هذا الباراغراف ماشي ديال هذا مي ديال البريمير اني يونيفرسيتير. لي فالور داديرونس ما كنتريتيهم حتى سميتو حتى السنه الاولى ديال الجامعه عاد كنتريتيو لي فالور داديرونس. دونك نشوفوا شويه هنايا في التعريف ديالها. دونك سو ان اون سويت ريال اون دي كو ال appartenant à R est une valeur d'adhérence de la suite UN si et seulement si il existe une sous-suite de UN qui tend vers L quand n tend vers plus l'infini. اذا مفهومه هذه المساله هذه. غنحاولوا نشوفوها لان هنا مكتوبه غير بالفرنساويه ولا غير بالكلمات ولكن اون فوالا فواغ هنايا راه لا ميم ديفينيسيون اون فوالا فواغ هنايا وغادي توضح المساله اكثر. دونك هنا لاحظتي الا قريتها غير هكا القضيه شويه يعني ما واضحاش بالنسبه للانسان اللي اول مره غيشوف شنو اون فالور داديرونس. ولكن اون فوا غنمشي لا ديفينيسيون 2 اللي قلنا هي لا ديفينيسيون واحد غير هي شويه موضحه يعني كاتبينها بلي كونتيفيكاتور ماتيماتيك. اذا نشوفوا لا ديفينيسيون دو اللي قلنا راه ماشي اون ديفينيسيون اخرى ما هي لا ديفينيسيون الاولى غير هي مكتوبه بلي كونتيفيكاتور ماتيماتيك. اذا مفهومه يعني باش كتوضح لنا المساله. اذا avec les quantificateurs c'est la même définition une avec que l'on va écrire avec des quantificateurs. Donc la définition ديالي شنو كتقول لي L dans R est une valeur d'adhérence de UN n dans n si et seulement si il existe phi من n حتى n strictement croissante telle que la limite lorsque n tend vers plus l'infini de E de phi n est égale à L. اذا مفهومه هذه القضيه. دونك كنلاحظوا بلي سي لا ميم شوز يعني بالنسبه للانسان اللي خدم داكشي اللي درنا داك النهار ودابا الا قريت هاد لا ديفينيسيون الاولى اللي درت بالفرنساويه راه il s'agit de la même définition de que j'ai mis au dessous. مفهومه اذا هاد القضيه هذه. دونك بالنسبه للانسان راه باينه. دونك غنقراها هذه بالفرنساويه سي لا ميم ديفينيسيون غير هنايا مكتوبه افيك دي كونتيفيكاتور. مفهومه هاد القضيه. ندوزو ان بسيت اكزومبل. دونك قبل ما نشوفو ان بسيت اكزومبل نكزامينيو شويه هاد لا ديفينيسيون افيك لي كونتيفيكاتور.
نحاولوا نفيريفيو ان هاد لا ديفينيسيون ما هي غير هذه اللي حطيت في الاول مكتوبه بالكلمات. الوغ كي غندير غنشوف هنايا شنو كيقول لي. اون دي كو ال est une valeur d'adhérence. هنا كيقول لي soit L dans R. L dans R est une valeur d'adhérence si et seulement si il existe فيه من L strictement. شنو معناتها il existe فيه من L strictement croissant؟ راه شفنا هذاك النهار الا كانت فيه من N حتى ل N strictement croissant فإن U de phi N est une sous-suite de UN. دونك عرفتي علاش دونك هاد لا ديفينيسيون راه هي هادي. هنا ملي كنهضر على سوسويت بالفرنساويه كنكتبها ولا بالكلمات فان هنا كنعطي لا ديفينيسيون ديال اون سوسويت. il existe une phi من ان حتى لان ستريكتومون كرواسون تال كو لا ليميت لوسكو ان طون فيغ بلوس سي. مفهومه اذا هاد القضيه؟ نتمنى تكون مفهومه هاد المساله. وداير الانسان الناس اللي عندهم لا بروميير اني ديال لافاك هاد العام هذا راه 100% غادي يفهموني شنو قلت. دونك هنا لا ديفينيسيون ديال الفالور داديرونس دونك غير يشوفوا هادي راه غادي يفهموا شنو كاين. دونك نشوفوا ان بتيت اكزومبل. دونك غنشوفوا ان بتيت اكزومبل هنايا. دونك سوا يو ان هذا هو المثال يعني اسهل مثال باش نعبر يعني او لا هذه هي اسهل متتاليه اللي كندير عليها مثال نتاع لي فالور داديرونس. هي يو ان ايغال موان 1 على بويسونس ان. دونك سو يو ان est égal à moins 1 على بويسونس n quel que soit n dans n. alors on a الا حطيت في دو n ايغال 2 n فان في واحد سيت اون ابليكاسيون اللي كتمشي من n ل n. علاش؟ لان لي فالور اللي كتاخذ قلنا في دو 1 في دو 2 في 3 ما كايناش في دو 1.2 كذا. هذه اولا. وثانيا تصل الى n يعني ان في دو n ايغال n هنا باينه لان 2 n الا كانت n في n فان 2 n دائما في n. et donc phi c'est une application من n حتى ل n. ها الاولى. ثانيا elle est croissante strictement par évidence لان 2 n اللي كانت عندي n 1 كبر من n 2 فان 2 n 1 كبر من 2. هذه المصطلحات كنعرفوها يعني في لا دوزيام اني ديال الاعدادي كنعرفوا هذه المصطلحات. من بعد الا خديت بسي دو ان كتساوي 2 n بلس 1 فهي كذلك بحال في سيت اون ابليكاسيون اللي كتمشي من ان حتى ل ان لان 2 n بلس 1 دائما كاينه في ان الا كانت n في n. مفهومه؟ و ستريكتومون كرواسون حتى هي. علاش؟ باغ ايفيدونس لان دو تال المتراجحات راه شفناهم في الاعدادي واخا هكا اون فوا لو ريفير هنايا. دونك بالنسبه لفي ان الا كانت عندي ان 1 كبر من ان 2 فكنعرف ان 2 ان 1 كبر من 2 ان 2 تو سامبلومون. ولا ميم شوز بالنسبه ل 2 ان بلس 1 وهاد المساله قلنا راه شفناها في الشهاده يمكن ولا في لا دوزيام اني ديال الاعدادي. مفهومه هاد القضيه؟ دونك شنو عندي؟ دونك عندي يو دو في ان. شنو هي يو دو في ان؟ هي يو ديال 2 ان هي موان 1 على بويسونس 2 ان هي 1. مفهومه هاد القضيه؟ دونك يو دو في ان هي يو دو 2 ان هي موان 1 على بويسونس 2 ان هي 1 لان ناقص واحد اس واحد العدد الزوجي هي تساوي 1. و يو دو بسي دو ان دونك من هنا من الاولى انطلاقا من هاد الاولى شنو كنستنتج؟ هذه كتعطيني بعدا ديجا بلي 1 est une valeur d'adhérence ديال لا سويت او ان. مفهومه؟ علاش؟ لان انا لقيت اون سو سويت. هاد او في ان هذه اللي هي او 2 ان اللي هي 1 سي اون سو سويت. هذه سي اون سو سويت ديال سميتو. غير هو ما كملتش واحد القضيه هنايا. راه ماشي او 2 ان كتساوي واحد الحاجه لا فالور داديرونس هي داك الحاجه. لا نو. غير هنايا اون ديدوي سا. علاش؟ لان توس نكتبها هذه هنايا. علاش اون ديدوي سا؟ اون ديدوي سا لان علاش؟ انا جو في اكريغ علاش هنايا. علاش؟ لان لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال او دو 2 n هي لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لانفيني دو 1 واللي هي 1. وعندي لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لانفيني دو او 2 n بلس 1 هي لا ليميت لوغسكو ان طون فيغ بلوس لانفيني دو موان 1 هي موان 1. غير هنايا جاتني او 2 n او 1 كيساوي اون كونستونت. دونك لا ليميت هي داك لا كونستونت وصافي. ما حنا نشوفوا واحد ليكزومبل. دونك هذا نسميو اكزومبل واحد مثلا. on va voir un exemple 2. on va voir donc un exemple 2 اللي لا سوسويت ديالي كتاكسبريمي اون فونكسيون دو ان. اي دونك في هذه الحاله هذه il s'agit de ماذا فيغ دو calculer la limite lorsque n tend vers plus ديال لا سوسويت. وداك لا ليميت راه هي لا فالور داديرونس. لا فالور داديرونس ماشي هي ليكسبرسيون ديال او 2 n. غير هنايا الزهر
هنا بارازار، لان موان ان بلس هنا بارازار خرجت لنا او دو زين هي ان. اما في حق الله كنحسب لا ليميت ديال لا سوسويت ديالي. اذا نفهموا هذه القضيه. حنا نشوفوا مثال ثاني وغنزيدو نفهموا. اذا لقينا او دو في ان هي ان، دونك لا ليميت ديال او دو في ان هي ان. لقينا او دو بسي ان هي موان 1، دونك لا ليميت ديال او بسي ان هي موان 1. Et on déduit donc que moins 1 et 1 sont deux valeurs d'adhérence de la suite EN. Et puisque, donc, donc moins 1 et 1, ce sont deux valeurs d'adhérence de la suite de EN. Donc, أنا جاوبت على السؤال ديال اللي وضعت في الأول. غير هو غنزيد واحد الحاجة هنا. Et puisque quel que soit n appartenant à n, EN appartient à moins 1 1, bien sûr. لأن quel que soit n appartenant à n, moins 1 à la puissance n, شنو هما لي فالور اللي كتاخد؟ كتاخد لي فالور moins 1 1، ميمكنش تاخد اون فالور اخرى من غير moins 1 1. إذا نفهموا هاد القضية. دونك عندنا quel que soit n dont n فإن n appartient à moins 1 1, on déduit donc quoi? On déduit que moins 1 1 sont les seules. Donc sont les seules valeurs d'adhérence de la suite ديال ان. إذا نفهموا هاد القضية. انا هادي راه غير ان بونوس، هادي غير بغينا نكملوا بها، لان عاده التمارين اللي كنديروا هنا لي فيديو اللي درنا قبل راه ما كنخليو حتى شي حاجه. راه لورسكيل ساجي دون سيغتان كيسيون كي ريسور ديال واحد لا بتي سوليسيون اللي درنا كنتريتيها انا. الا كانت في البروغرام ديال بيان سور اللي كنعرفوا ديال الجامعه وكذا غادي نتريتيها. مثلا هنايا كان يمكن لي نوقف في موان 1 سون لي فالور داديرونس ديال لا سويت ان، ولكن من الاحسن نزيد، لان السؤال اللي كيتوضع هنايا باش غادي نزيد هنا بويسكو ماشان كدا. شنو السؤال اللي تيتوضع هنا؟ واش هاد لي فالور داديرونس سون اونيك؟ واش هاد ان هادي ما يكونش عندها مثلا 3 كون فالور داديرونس؟ دونك بحال هاد الاسئله راه كنتريتيهم انا هنايا في هاد الفيديو. ما كنجاوبش غير على السؤال، ما كنجاوبش انا غير على السؤال محدد، مي حتى جميع الاسئله اللي متعلقه بواحد لا كيسيون معينه واللي كتسميتو واللي كاينه في البروغرام غادي نتريتيوها. مثلا هنايا لو فيت ان موان 1 سون دو فالور داديرونس. الا كنت غندير الرياضيات فخصني ولا بدا يطيح عليا السؤال ديال شنو؟ واش غير موان 1 هما لي سول فالور داديرونس ديال لا سويت ديالي؟ علاش ما تكونش 3 4؟ علاش انا تريتيتها هنا؟ بويسكو كيلكو سوا بويسكو ان كتاخد لي فالوري موان 1، اذا لي فالور ديالها غيكون داديرونس يكونوا موان 1، ما يكونش 3 ولا 4. الا لا سويت كتاخد هاد لي جوج ديال لي فالور. اذا مفهومه. دونك انا عطينا واحد المثال وسميتو وشفنا فيه الطريقه ان شاء الله ولا المنهجيه ديال الخدمه ديالنا هنايا في هاد لي فيديو. شنو هي تو سامبلومون لا كيسيون ديالنا اون فا ليبويزي. مفهومه شنو معناتها ليبويزي؟ معناتها غادي نعيوها، يعني حتى صافي، يعني السؤال حتى ما يبقى لناش يعني اي حاجه كتتريطا في لو كور ديالنا اللي كنعرفو ومتعلقه بالسؤال اون فوالا تريتي. غادي نيبويزي في السؤال ديالنا نطلق من داك بيان سور من داك المسائل اللي كنعرف. اذا هذا هو بتيت اكزومبل، وان شاء الله دابا مور هذا الفيديو مباشره اون فا فير ان نوتر اكزومبل. غندير واحد ليكزومبل واحد اخر وندوزو نشوفو كيلكو بروبريتي ديال هاد لي فالور داديرونس وندوزو لحاجه اخرى ان شاء الله. دونك هذا هو، دونك نبداو هكا. اذا نتمنى هادشي هذا يكون يعني تفهموه شويه ولا كان شي كيسيون دائما كنقولها ممكن مثلا نناقشوها، وممكن مثلا الا كان شي امكانيه ديال التواصل وديال هذا. وما تنساوش ديروا لنا بتي كومونتير باش يمكن لي نعرف راسي فين هذا. اذا وشكرا.